انا جيت. انا هقول لك على كل حاجه فيه. اتفضل. احنا كنا قاعدين لقينا الباب راح مفتوح وراح داخل استاذ ملواني واحنا قاعدين، وبعدين لقيناه راح قالع الجاكيت واحنا قاعدين. جابك هنا؟ انت دخلت امتى؟ انا من امبارح وانا هنا. دخلت امبارح وعايز تخرج النهارده؟ انا اتخنقت شويه. انت ده نهارك طيب، نهارك اسود. سلم وشك ليه؟ ايه ده؟ على مهلك يا حاج. استر يا رب. على مهلك يا حاج. هو كان عنده ايه قبل ما يموت؟ اتنين صحابه. هما دول اللي قتلوه؟ لا بابا ما ماتش مقتول. امال مات ازاي؟ مات كده، نزل يمين يعني غلط، يعني مات غلط. هو احنا بنجري ليه كده؟ مش احنا اللي بنجري، ده النحش طاير. طاير؟ ايوه طاير. المرحومة تهلوي للجنة. هم خلينا لسه في باب حملات.